مرحبا شباب، معكم داني وداليا، رجعناكم بفيديو جديد. نتمنى الفيديو القديم يكون عجبكم. جانا طلب على ال comments انه نجي نصور بمحل ببيع شغلات بالجملة. هو كبير، محل كبير جدا، عنده كل شيء للبيت من غذائيات واكل وشرب وكل شيء، ايه كل شيء عنده. هذا المحل لازم يكون عندكم اشتراك معه بالسنة، بتساوي كل سنة بتدفعوا الاشتراك عليه عشان تحسنوا تفوتوا تتبضعوا عنده. اذا ما عندهم الاشتراك هذا ما بيحسنوا يفوتوا. لازم يكون حدا معه يعني. يكون معه الاشتراك. إيه. والاسعار تبع هذا المحل هي ارخص بكثير من اسعار برا، وكمية اكبر، كمية اكبر، بس بالاول هي اسعار غالية. ليش غالية؟ لانه الكمية كبيرة، يعني بدل ما تشتري مطربان إيه. تشتري مطربانين، بس المطربانين اكبر وارخص من برا. صح صح. هو هذا المحل اسمه كاسكو، في منكم تعرفوه في منكم لا، موجود بكل العالم. حبينا نصور لكم اليوم فيه على طلبكم، نفوت ونشوف فتله شو بيوزعوا، بدنا ناكل لانه بيوزعوا اكل ببلاش. صح صح، ونشوف شو الوضع وبنخبركم. سلام guys. هي كوسكو مثل ما وعدناكم. لازم تجيبوا عرباية مشان الاغراض تتبضعوا فيها، تحطوها بالعرباية. هون مكان العربايات، هن بلموهن من عند السيارات وهيك وبيجيبوهم لهون، بتجيبوا عرباية. شو داليا؟ عرباياتهم كبيرة، عربايات كبيرة. ايه. What's up my friend? How are you? Good. Thank you, thank you. Thank you. شايفين شلون شباب لازم تساووا check بالكرت هاد لتفوتوا. 40 قديش؟ 40 بطارية $18، يا بلاش. كله deals عندهم. ايوه، وعندهم هيك كمان شاشات. تعال نشوف الشاشات. شوفوا ما شاء الله، ليكوا هاي الشاشة 89 98، انا بقولها بالانجليزي بخربط، 98. شوفوا شو واضحة. ايه طبعا الاسعار هون رخيصة كثير، يعني ارخص من برا بكثير. هي $1000 يا بلاش. غير انه الاسعار رخيصة هون، شو كمان عندهم ميزة؟ شو كمان؟ عندهم ميزة، شو ما اشتريتوا وامتى ما اشتريتوا فينا ترجعها، فيك حتى لو ترجعيها بسنين، بسنين، 5 سنين، 10 سنين، ما عاد حبيتيها، انتزعت، مهرية، معك receipt ما معك receipt، بيرجعوا لك اياها وبيعطوك حقها قد ما دفعتي بوقتها. ما شفت وقت الفرشة جابوها؟ ايه كان في عالم جايبين فرشة يمكن عندها 20 سنة، 20 ولد جايبين عليها ورجعوها، عرفتوا شلون؟ فهي ميزة كثير حلوة بكاسكو هون. بسعر وقتها. ايه ايه بسعر نفس السعر اللي اشتروه فيه، عرفتوا شلون؟ داليا مرحبا. شوفي يعني هذا مثل body wash، مثل الشامبو، بيجي اثنين كبار جدا، عاملين عليه deal ب $14. هو بالعادة برا حق الوحدة $10، ايه تقريبا 8 $9. فناخذ وحدة، بدنا ناخذ وحدة. خلاط. شايفة عندهم خلاط كمان، بس قد ايه حقه الخلاط داليا؟ 320 تقريبا. ايه والله غالي هاد، عاملين عليه $80 discount على اساس انه يعني شو تشتريه، بس ليكي. إيه. بس ما معه كذا قطعة. عم فيك تساوي 1000 شغلة فيه. frozen. ايه فيك تساوي بوظة، صوص، smoothies، 1000 شغلة. عنده قطعة قطعتين ثلاثة، بس نحن عنا واحد. شوفوا مش لانه الصيف هلا فعم يبيعوا هذا المسبح كامل ب $600، بس هذا المسبح بيجي فوق الارض، يعني مو بالارض. ليكو هذا هو، بس مساحة كبيرة. بدنا اياه نحن داليا؟ لا ما عنا بحاجة، ما عنا بحاجته، نحن عنا. شوفوا حتى عندهم bakeries، روحي هيك روحي هيك، عندهم bakeries. يا سلام، شوف السعر 6.99، يا بلاش. يعني كمان لانه هلا اجت الصيفية، شو صاروا يبيعونا؟ هلا في للمسابح، في للمسابح. شوفوا الشباب، شوفوا للتخييم للخيمة اللي بيطلع بده يروح يطلع على الصحراء او على ال desert، مو ال desert صحراء، بس ال forest، غابة، الغابة. شايفين هدول كلهم للمسبح هيك. والله شيء حلو، نحن بحاجة هالشيء بس مو هلا. هي شو اسمه؟ هي خيمة ايه بلاش، ليكي $55 والله ببلاش. هدول شغلات للمسبح. شايف شو حلوة هي؟ ايه نحن بحاجة هي. بدنا هي اياها. كثير حلوة. هي حلوة، بس هي لما يجي ال baby ان شاء الله، لسه في baby على الطريق. شش، ما تقول لحدا. شوفوا هي ما احلاها. Wow، شايفين هذا؟ ايه، هذا قسم كله لذيذة. هذا قسم العاب لبرا، لانه الصيفية هن كل حسب الموسم. داليا، حسب الموسم بينزلوا بضاعة، صح؟ حتى ليش في مجوهرات. عندهم مجوهرات. اشتري لك ذهب؟ ما بدك؟ خلص ما بدها، ما بدها، خلص ما بدها، ما بدها، ما بدها. فرجيهم اياهم. بس كله عيار 14. ايه، كله خفيف، في أربعة، في 21 وهيك، بس كله خفيف. داليا، هي بس 3000، جيب لك اياها؟ انت كريم وانا بستاهل. يعني اذا بدك، اذا بدك. شايفين كله 14 karat، يعني خفيف. انت بتستاهلي الاتقل داليا. واه. ايه ايه. هلا شايفين عاملين اقسام اقسام. هون قسم تقريبا كهربائيات، هون لبرا، هون مجوهرات. هذا ذهب والماس اصلي، يعني مو انه fake. هون غسالة ونشافة وهيك. نحن داليا شو بدنا؟ نحن بدنا هذا البراد. على فكرة جاي عيد الاب. جاي عيد الاب لسه. جيبي لي البراد على عيد الاب والله. Wow، ليكم احلى هذا براد، حلو كثير. قديش حقه هذا البراد داليا؟ مو كاتبين، لا والله. شايفين هدول vacuum ات وهيك شيء، يعني حلو. هاي سعرها مثلا هاي 549.99، سعرها حلو. برا بتجيبوها ب 600 700 دولار تقريبا. اي شيء عليه سعر هذا، هذا معناتها هي على sale. عرفت شلون؟ هي 299. هي شو شو اسمه مال؟ هي لل carpet. ايه، بوم بوم. شوفوا الكراسي، تك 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 تك. هيك في مراوح لانه هلا صيف. ايه، في مراوح وفي هدول للجولف، عرفت شلون؟ اللي بيلعب جولف وهيك بيبيعوا حتى هدول. ايه، عندهم كل شيء، العصايات والطابات للجولف، عندهم كل شيء. بس يعني العصاية. نحن ما بنلعب جولف. الحمد لله. الحمد لله لساتنا واجين على هالهواية. بس والله داليا بدنا هي. طابة، ايه. بدنا هي للمسبح داليا. شو نجيبها؟ 20. بلاها. بلاها. ما بدنا اياها. عندهم ساونا هي للبيت. هي باذن الله ان شاء الله قريبا حتكون عنا. هي 280 دولار، بس نستناهم ليحطوا عليها deal شوي. 280 تصير 80، صح. تعي شوفي هون داليا، هدول للقهاوي وهيك، اللي بيساوي قهوة أمريكية. شايفين هي نسبريسو، هي كتير كتير ماركة منيحة وسعرها كتير بجنن، بس نحن عنا أحسن ماركة، يعني عنا وحدة. وهي ال kettles، ايوه هي ال kettles، هي مشان اللي بيساووا شاي وهيك بيساووا فيها، ما بيسخنوا، ايه ما بيسخنوا مثلنا. بالله ايه موجودة. ايه خلص نروح هيك نفوت حارة حارة، لأنه هو كبير يعني معكم للصبح نحن. بس هاي مايكروويف. ايه والله، شوفي قديش حقه داليا، 160. بس هذا كثير كثير منيح. شوفوا شباب، في عرب، في عرب، في عرب، اسكتوا، اقلبوا للانجليزي. يعني مو مبينة. يعني مو مبينة. ايه تمام. شوفي ال set هذا داليا، تيفال اصلي، 219 دولار. كم قطعة يعني بيجوا؟ هذا جايكي 10 قطع. 11 pieces قايمة. وين؟ 11. ايه والله انا فكرت الصغير. الجزر ب 4 دولار. 4 دولار بس الكيس هيك. الكبير. ايه الجزر هذا تبع هذا البلد. للطبخ. إيه. صح داليا؟ صح، ايه. إيه. للطبخ، نحن بنستخدمه للطبخ لانه طيب. أطيب. ايه هلا انا بدي اروح لهنيك وهي بتضل تسحبني لهون. هنيك في شغلات ببلاش بيوزعوها. ايه هلا بندوق وبنشوف. بدنا ندوق وناكل. احيانا بيكونوا مو طيبين. معظم الاوقات هن ما بيكونوا طيبين. الكيك. Or the Both. Both. Oh, okay. Yes, I'm doing. Is it pretty good? Yes. All right. You mind if I take two? Yes, I'll have them out. Thank you so One much. second. They on sale, huh? No, that is full price for the spread. It is $7.99. Oh, okay. And our collection crackers is Thank you so much. 60 cents. Yes. جربي. Thank you. Welcome. تعي نقرب لقدام مشان نحسن ناكل نشوف. هذا ال ranch بنجيب منه. ايه هذا ال ranch، بس هلا مو على ال sale حاطينه عادي. تعي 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 لهون، ما تاكلي، اكلتيها؟ ما تاكلي، استني. جرب. ايه هي cracker مثل بسكوتة وعليها شو هذا؟ شو بيسموه؟ الأمانة والصراحة. طيبة والله، صح؟ نجيب لنا، طيبة والله. مثل المايونيز، كأنه فيها طعم المايونيز. مثل المايونيز، ايه بس طيبة، مو طيبة؟ طيبة. Where did I find it? Right here, the green, the orange box right there. Oh, okay. Yes. You're welcome. Yes, and there's 13 here. على الهسي. بس طيبة كثير والله. اه. 8 دولار. هي شو فيها فيها؟ Whipped cream. ايه. وكريمة و milk. ايوه. مو صحية. كلها دسم. هذا الزيتون تبع الأجانب. شايفين نحن ما عند العربي طبعا، نحن عم نضل نقول لكم ما بنجيب، بنجيب، بعرف ما بيهمكم، بس انه يعني اللي بيجي يعني اللي هون اللي هون او اللي هنيك حابب ياخذ فكره، واذا هلا حابين بكندا نفسه صح؟ نفس كله، ايه كله نفس الشيء. واذا حابين داليا بدهم فيديو هيك، اذا بيقولوا لك عند العربي. إيه عند العربي. ما بنساوي صح؟ لا بدنا نساويه، حرام. هذا نورجيهم. حد نحن شوفوا الحد هذا كتير طيب، 10 دولار والكبيرة يعني اذا تنتين؟ ايه التنتين يعني برا والله حقها 7 دولار الوحدة. تونة، تونة وما تونة، كاتشب، ليكو الكاتشب الاثنين، اثنين كبار كاتشب 13 دولار، مايونيز ب 10، رخيص ومش 10 الكاتش، تونة ب 17. داليا بضحك عليها وروح اخذ كمان. ايه طيبة والله. راح اخذ كمان انا بدي شغلة ثانية انا. هات لشوف، روح قلبه يروح ويتضيع. هذا المنكه مو طيب، هذا المنكه مو طيب، انا ما بحبه، كله بروتين صح؟ مو هذا تبع البروتين؟ لا مو بروتين، هذا بس في هذا مثل Gatorade عصير. داليا تلبكت تلبكت، راح الموبايل، راح الموبايل. تعال نجرب، تعال. هذا Gatorade، هذا مثل عصير عادي، بس هذا فيه كثير فوائد للجسم اذا بتلعبي صحة، ما تشربيها كلها، انه بدي اجرب من هذا طيب كمان انا. طيب صح؟ لا طيب. هذا اطيب مثل هذا على ال orange، هذا على ال blueberry، هذا على بردان، مثل الكولا تبع الشام، بس صحية بس بلا غازات. اي صح وصحية. تعالوا نشوف اذا في كمان، تعالوا. هاد وينه؟ مو هاد، لا مو هاد، مو هاد، لا مو هاد. عندهم كيكات، بس في واحد عندهم اياه طيب. ايه ظريف. اسمه 3 leche. شو يعني داليا بالعربي؟ 3 شو؟ Leche. هذا peaches and cream، ما ظريف هذا. وهذا شو اسمه داليا؟ كريم كريمي. كريم كريمي. هيك الجاتو بيكون كمان جاتو. كبير، كمان كبير ورخيص. ايه يعني 17 دولار، 18 دولار، ولا شيء هذا بالنسبة لهون طبعا. هون في 25 و30. ايه ما داليا شو في حلاوة Costco بالموضوع؟ كل السمك واللحم والدجاج تازة بيقطعوه جوا قدامي. وشو كمان؟ شو كمان؟ حلال. حلال ايه. كله معظمه 90% منه حلال. طب ليش ما بنجيب من هون اذا حلال؟ ما لانه كمية كبيرة، كمية صح؟ كبيرة بتنتزع، وهدول الشغلات بدك اياهم يكونوا هيك fresh. عرفت شلون؟ يعني صعب. إيه شوفوا هذا قسم اللحمة، شايفين جوا شلون بيكون عم يقطعوا قدام عينك وهيك، واذا بدك مثلا قياس معين ولا شيء معين بيقطع لك اياه اللي بدك اياه وبيعطيك اياه من جوا. لا صحيح الدجاج داليا، شايفه الدجاج واللحمه صحيح هن هون حلال، okay، بس يعني شوفوا منظرهم، نحن بنجيبه من عند العربي، بتجيبيه هيك تازه تازه. ايه الزلمه عم يعطيك اياه. ايوه مثل عندكم، مو هيك، هذا بيجي مفرز وهيك. شايفين؟ هي دجاجه كامله، هي دجاجه 11 دولار. وهون هذا الدجاج المشوي عند شو اشهر محل بالشام؟ الموصلي. القصور. إيه. مثله بس ليكو حقه 4.99، 5 دولار. طيب كتير، بس يعني هي بتخاف كتير. شايفين؟ اذا عندكم شي حفلة ولا شي شغله، تاخذوا واحد منهم بالشغل ولا هيك وبتحطوه على الطاولة. هذا مو هذا مثل الفواكه، بس هذا فيه لحمه وخنزير بياكلوه مع الجبنة وهيك. سلطة جاهزة، كله جاهز. Caesar salad هي جاهزة ليك ب 9 دولار. هي معكرونة. كله جاهز. هي شو هي؟ Mac and cheese ب 15 معقولة دولار. بياخذوها مشان بس يرجعوا من ايه شغلهم؟ بيرجعوا. خلص. ايه، بيحطوها بالفرن والمايكروويف بيكونوا خالصين. ايه، شايفين هي chicken Alfredo ب 18 دولار، بيكونوا خالصين. شايفين كله بيجي معلب وخالص. ايه، بحطوها بالفرن وبياكلوا بعد الشغل وبيكونوا خالصين. هي طيبة كثير لانه هذا اكل مكسيكي، كثير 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 طيبة. هذا 15، هي مثل التاكو بس فيها كل شيء. ايه. ايه. بس جاهزة. انت بقى بدك تجهزها. بس بتطبقيها انت. ايه، قسم الجبنة نحن بنجيب، نحن انا وحده الجبنة منها هي. برمضان جبنا منها، كثير ظريفة، طيبة. نجيب منها هلا. هذا عندهم كل انواع الجبنة، شايفين؟ بوم بوم. ايه، هي مثلا الوحدة من وحده برا من هي عند العربي ولا اي محل اصغر من هي وبتجي غالية كثير. إيه، هلا هون هي قديش عاملين عليها؟ 10. دي خدي عليك لنشوف. مو هي هي؟ بلا هي 10. هي 10 دولار الاثنين. والله برا ما بتجيبي الوحدة، ما برا بتجيبيها بسبعة. اصغر وبسبعة. ايه والله ما بتجيبيها بسبعة. شايفين كل انواع الجبنة. المي هون بتشتروا المي شري. هون للحيوانات والكلاب والقطاط وهيك. ما عنا، ما عنا. ليش ما عنا؟ كان عنا. كان عندك. كان عندي. لما انا اجيت خلص، bye bye. Bye bye. هلا هون كمان براد هذا اليا. إيه، هون بيبيعوا شو؟ بيض. بيض، حليب. برخيص كمان، 5 دولار مدري كم بيضة، 18 بيضة I think. نحن بنجيب من هاد، هذا بيجي 5 dozens، يعني 5 12 ضرب 5. ايه. ب 8 دولار. تقريبا اكثر من إيه. 50 بيضة. حليب جالينين، كل شيء جالينين جالينين، شايفين؟ بس كله. هذول ما بنجيب نحن منهم، بنخاف ينكبوا الصراحة. ايوه، بس كسعر السعر منيح، ممتاز. سعر اللي ممتاز، عنده إيه. اولاد، اللي عنده ايوه. اللي كتار بالعيلة بالبيت. إيه. شايفين براد. ايه، برد والله. برد، ايه والله. قسم المشروبات تقريبا هون ببيع. ليش؟ هذا اللوز 3 pound، ليكو عليه 3 pound 13 دولار. هون هذا شو؟ Snow Bar ايه، بس هذا pound and half، يعني ولا كي ما بيطلع كيلو. ايه، شايفين garlic powder، كل شيء كل شيء كل شيء موجود. في كل انواع. Salt، زيوت، زيت زيتون، زيت قلي. هذا اللي قلت لك عليه، تذكري؟ كثير طيب. ها بوم بوم. سكر، نوعين سكر ب 6 دولار. الحين بنجيبهم من هون. ايه، طحين، كل انواع الطحين. اها. ورجيهم قد ايه السكر والطحين. السكر كان ب 6 دولار الكيس الصغير، الكيس الكبير ب 12، الطحين ب 8 دولار، يعني ارخص بكثير من برا، بكثير بكثير. زيت المازيلا، تتذكري قد ايه جبنا هذا زيت المازيلا؟ بس هذا اكبر. ايه، قد هذاك جبناه ب 17. هذا من ب عند العربي. 28. بس هذا لترين. شو هذا؟ شو داليا؟ هذا خل، صح؟ ايه. 2 gallons ب 6 دولار، صح؟ عند العربي قديش حقه؟ حقه 5 والواحد. الواحد بس. يمكن واصغر أصغر. من هون. ايه، اصغر. وقديش قعد عنا لما جبناه؟ قعد سنة. قعد سنة، فنحن حنجيب واحد منهم يقعد سنتين ان شاء الله. ايه، ما بينتزع. ايه، ما بينتزع. يلا، طيب شلون بدي صور واحمل انا؟ طيب انا بحمل، تعال. والله والله إيه. خدي صوري انت. طيب، ضحكت عليكي. يعني هدول كمان كله frozen، مثل chicken breast، chicken nuggets هيك، يعني ليكي 16 دولار الكيس. هذا طيب للكبار وللصغار. تقريبا كيليين. ايه، يعني انا بحبه كثير هذا. هذا 4 pound، يعني كيليين. هذا لنفسه، بس هذا مساوينه على اساس انه اشكال للاولاد، لإلي يعني. لانه طيب. هذا chicken breast كله هذا هون الامريكان روح البم هالشغلات الجاهزه. ياكلوا وخلص. ما بيقلوا حتى، بيحطوا بالمايكروويف وبيزتوه خالصين. هذا الخبز، بس هلا بناخذكم على قسم الخبز، عنده كتير تشكيله اكثر. هذا ال wings هدول كتير كتير طيبين. أجنحة. ايه انا بحبهم وماما بتحبهم. خلينا نشوف اذا لقينا ال spicy ones بنجيب. شو رايك؟ هذا buffalo، classic buffalo sauce. هاي بفلو مو الحد. مو حد هذا بفلو يعني. ها بدنا لبن بومز. يلا تعي نرجع، تعي داليا. ما في بروتين. حزري وين اجت عيني انا. وين اجت عيني؟ اجت عيني لهون. لهون علي عم تضيع. هي مو دقناها من قبل. ما في حدا، بلا والله في organic. او هذا شو اسمه؟ بزر بس مفصفص، ما بحبه. انا بحب هذا. تعال نروح لهون. كل شيء ببلاش كثر منه. تعال شو عم يضيفوا هدول؟ اي لا هذا مو Costco، هذا بيجي من برا يعني، عرفت شلون؟ مدري شو عم يضيف. Is this for the toast? Like, are you selling the bread? We're selling the bread. Oh, okay, okay. So is butter on it? We're putting butter. Okay, okay. عم يبيعوا الخبز بس عم يخلوك تجربيها بالاول، اعطينا رايك. حاطين butter عليها. حتى فيها كانه قرفه. حاطين butter، شو رايك؟ طيب بس مو فيها قرفه كمان؟ فيها طعمة قرفه؟ مو قرفه. زبده، هي زبدة. هذا قسم الخبز، شوفوا هيك كله خبز، كل انواع الخبز تبع السكري والغير السكري، وسندويش وخبز عادي وبرجر و hot dog. لا نحن بنجيبها بس ما بدنا. لا ما بدنا، بس ورجونا انه اثنين. ايه اثنين. اثنين كبار 6 تقريبا. 6 دولار يا بلاش. شوف هون في honey، عسل. بالعيلة يعني. عسل، ايه عسل، peanut butter، عندهم يا peanut butter؟ ايه في موجود، فول سوداني. لا بس هيك لا، هذا للسندويش، هذا كثير كثير طيب للسندويش. هذا 11 دولار للتنتين الكبار. هي يعني سعر ممتاز. هذا شو؟ مربى، مربى عن بيت اهله. هي خبز. هذا الخبز المكسيكي اللي بيحبوه، تورتيا وبوريتو موريتو. هي بيقولوا عليها طيبة بوريتو. هاي هلا بدنا ندور، احزري على شو؟ على شو؟ على حدا تاني عم يوزع اكل هون. عندهم فيتامينات رخيصة. ايه، في وكتيرة. vitamins، في شيبس وما شيبس وبسكوت وهيك، يعني كل شيء بيخطر ببالكم موجود لبيتكم وبكمية كبيرة وبسعر محترم. حتى كهدايا مثلا. ايه بس السعر مو رخيص. مو رخيص. محترم. هلا جينا قسم شو الشوكولا M&M. ال candy وهالقصص. شو 13 دولار المطربان كله. هذا اذا عندك اولاد يومين خالص. يعني اذا انا بالبيت. بس انا صرت على ال diet هلا، خلص انا لازم كفف وزني. لا ما حاكل بوظه. شوف الكيس كامل ب 21. ايه هلا هذول بينشروا بهالوين، هلا العالم ما بتشتريها. هي ال crackers اللي كانوا عم يعطونا. من الورد؟ هون الورد، في التوليب، في حتى الورد موجود. كل شيء، كل انواع الورد. كل شيء عنده. شوف ما احلى الولد. معجون اسنان، فراشي اسنان. تعالوا نورجيهم قديش يعني فراشي. يعني ليكي على ال deal ده اللي ب 10 دولار، ليكي قديش كانوا ب 14، تذكري؟ هدول كم وحدة نازلين؟ تعال نعمل مثل هداك. 8. واحد، لا اثنين، ثلاثة. 8، مكتوب 8. ليكي في soft وفي hard medium. يعني الآسيا وال شو إيه. اسمه. ب 10 دولار المعجون اسنان ب 10 دولار. ب 10 دولار، بس شوف كم وحده، 5 قطع. 5، والخمسة كبار. ايوه. نحن لما جبناهم هلا لسه. ايه. يعني بيضلوا شهور، مو انه. يلا دالي حاجة فرجينا شو اخذنا، شو اخذنا؟ body wash، افوكادو، اناناس، وخل. خل. وموز. بس ما بدنا شيء ثاني؟ نحن بصراحة يعني مو كل شيء كل شيء بنشتريه من Costco. هدول النواقص بقلب الاسبوع. هذا كله بروتين. حابين النادي وهيك بيحبوا يروحوا يكبروا العضل، هذا كله بروتين، protein shakes، الانواع وال flavors، النكهات وهيك طيبين يعني. بس انا بحب اكل لحم، يعني اللحم احسن. ايه هذا المزيل العرق. ايه ايه خمس قطع. انا بالعادة قبل ما اشوف قديش حقها، قبل ما اشوف قديش حقها، انا بجيب الوحدة ب 6 دولار. 6. ايه هلا إيه. الخمسة ب 17. ها شايف الفرق؟ بضلوا منيح يعني. ايه. ماركة معروفة. شايفين هي داليا، هي مثل gift card، مثل الهديه. هذا المحل اللي بنروح عليه طبعا بتطبخي انت. اذا هن حابين كمان يشوفوا هذا المحل شو يساووا؟ كمان اعملوا like و share. إيه، طيب. وقولوا لنا. بس شوفي ب 80 دولار صح، بس هو 100 فيه. ايوه. شايفه بتشتريه ب 80 بس فيه ب 100، اثنين ب 50. شايفه؟ يعني لما تروح بقى مثلا الفاتورة بقوم بيخصموا قد ايه؟ اذا الفاتورة طلعت 100 بتعطيهم هذا، بتكوني انت دافعه 80. ايوه. والله حلو. ايه بيبيعوا شحاحيط ب 14 دولار يا بلاش. جرابات. هذول المغنيسيوم، زيت السمك، كل شيء يعني. كل شيء. هيك ايه هون ال check out. هون اذا بدكم تخلوا حدا هو يساوي لكم scan، او اذا بدكم self check out لحالكم. نحن دائما بنحب نجي لهون لانه ليش؟ انه دائما اقل عجقه هون، دائما دائما، وخصوصي لما ما يكون معك كثير اغراض. ايه ليكو شايفين اول شيء بيسالوا، عم تصوري؟ ايه. اول شيء بيسالوا هو على ال Costco. على الكرت. ايه. تعملي له scan. Please begin scanning. يسمحوا لك تساوي scan. هلا بقى على كل واحد. 6. حطيها هون. Place your item in the ولازم هيك تنحط هون. هلا هيك شغلات بتحطي رقمها. ايه هي مثل الموز، بندورة، كذا، هيك بدك تشتريهم صعبة شوي وقت لحاله الواحد. Someone will help you soon. نطلب مساعدة أحسن. ايه. Hi, how are you? How do I look up the bananas? Oh, you can't. I have to do it for you. Oh, there you go. إيه، هيك بقى بنطلب مساعدة أحسن، لأنه بندورة، خيار، بردقان، هدول القصص خضرة وفواكه، إنه مو فيها وزن وهيك. Do not place your item in the tray area. فأحسن. 4, 69. Place your item in the tray area. Key in item code. Then You have it memorized? 8, 2, 99. To prevent damage, please do not place your item in the tray area. These ones, they never have item numbers. 16, 99. Thank you. Credit 3. شايفة ما شاء الله ذكية، متذكرة كل الأرقام تبعت الشغلات اللي ما فيك تساوي لها scan. ما شاء الله إلها زمان معناتها. From the tray area. Exactly. هلا هيك خلصنا. ايه هيك خلصنا. خلص. شو صار؟ لأنه آخر شيء ما حطيته. Finish. تحطي finish and pay. Follow the instructions on طلع the هيك pin pad. علينا. ايوه. هدول. 30 دولار. هيك بتكون انتهت جولتنا ب Costco، ان شاء الله تكونوا حبيتوها. جبنا كثير اغراض. وين وين وين؟ شو نسيت؟ شو بدك؟ مو بالعادة بتجيب لي بوزة من هون؟ مو دائما بدك بوزة؟ بدك بوزة؟ لا ما حنجيب بوزة، حنفرجيهم شو في عندهم. ماشي، تعالوا شوفوا شو في عندهم. هلا هون هذا القسم بتوقفوا بتعملوا scan للكرت تبعكم وبتطلبوا شو بدكم اكل، وبعدين بتروحوا بتاخذوا الاكل من هنيك. Okay، فتعالوا بس نشوف الاسعار ونشوف شو في عندهم. تساوي scan، تمام، بيفتح لك المنيو. شوف المنيو، عندهم slices بيتزا بدولارين، بيتزا كاملة ب 10 دولار. بس هي كبيرة. اسعار ايه، واسعار كثير رخيصة. هدول مشهورين بهي السعر، دولار ونص hot dog وشرب. عرفت شلون؟ نحن ما بدنا شيء صح؟ بس بوزة. بوزة انو وحدة؟ من هي هي. انت هي؟ بدك كراميل؟ انا ما بدي شيء. هي هي شوكولاتة ولا فانيلا ولا الاثنين؟ الاثنين، ولا مرة جبناها صح؟ الاثنين yes. بعدين خلينا ندفع. هيك دفعنا، هيك اعطونا وطلعت ال receipt. ال receipt، هي ناخدها. ال receipt هلا بتاخديها، بتروحي بتوقفي بال line من ده ايوه. وبتعطيهم اياها وبيعطوكي شو بدك. تمام؟ يلا. شايفين؟ انو line؟ تعي نوقف على هذا ابطأ واحد. لا تعي تعي. نحن أكثر حدا بيحتار. وافي وافي. Hi, how are you? Thank you. تعالي شوفوا. ساوينا عم تساوينا البوظة. شايفين هي البيتزا الكبيرة اللي مشيت هي؟ هي ب 10 دولار. ب 10 دولار، ايوه كبيرة كبيرة. Thank you. Thank you. هيك كان وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكونوا حبيتوا جولتنا ب Costco. وبتمنى يكون انه غطينا اكثر شيء ب Costco. حاولنا نفرجيكم كل شيء من Costco. اذا حبيتوا الفيديو اعملوا like، سووا share لرفقاتكم، اشتركوا بالقناة. like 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 like، واشتركوا بالقناة قناة قناة. شوفوا باقي الفيديوهات. شوفوا وشو حابين تشوفوا كمان، وين تحبوا الجولة، شو حابين نساوي، خبرونا، اكتبوا لنا بالتعليقات وبنساويه. اصلا نحن سوينا هذا الفيديو بناء عن طلب واحد من التعليقات. شكرا كثير. كان معكم داني وداليا. bye bye. استودعناكم، سلام. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train.